يدعوكم دار الكتاب المقدس في الأردن للمشاركة في برنامج اعرف أكثر عن صحة الكتاب المقدس، ولماذا الألم في حياة الإنسان، ومن هو يسوع، وما هو الصليب، وهل نحتاج الله في حياتنا؟ ابتداء من الساعة 5 من مساء يوم الخميس الموافق 7/2/2019 وحتى الساعة 5 من مساء يوم السبت الموافق 9/2/2019، وذلك على مسرح كلية تيراسانتا في عمان. سعر التذكرة 3 دنانير، علما بأن المقاعد محدودة. التذاكر متوفرة لدى دار الكتاب المقدس أو موقع كراسي.com.